عام سعيد، صباح النور. اليوم بديت مع خواتي من الصبحة تاع اللي نضت الصباح بكري بالطاقة الإيجابية وفرحانة بهذا العام الجديد وبشهر رجب اللي دخل علينا، هذا الشهر اللي نكثروا فيه الصدقات ونكثروا فيه زيارة صلة الرحم. وبهذه المناسبة نشكر كل المتتبعات تاوعي جدد ولا اللي راهم يتفرجوا عليا، ونقول لكم عام سعيد وان شاء الله يدخل عليكم بالفرحه والهنا، وكاع اللي في كاش قلب حاجة باغي متمنيها ربي ان شاء الله يحققها له. اكثروا غير على الصلاة على النبي، بسم الله والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. وبهذه المناسبة جيت نتقاسم معاكم وصفه بركوكس تاع صحاب الغرب. هو شوية شوية زعما كيما هنا كانوا عندي شي صوالح ناقصين، بصح معليش بغيته نتقاسم معاكم. ولا مول الحباب غير شوية ومعليش، غير يعطيك ديري الفال وتلايمي الحباب تاوعك وتاكلي انت وياهم ولا تصدقي. ولا قلت لكم هذا الشهر اكثروا فيها من الاعمال الصالحة، ماشي مشروط تصومي وماشي مشروط ديري صوالح كبار عليك، غير شوية وتقربي لله باذن الله. ان شاء الله تكون اعمالكم مقبولة. هنا البركوكس تاعي هذا انا مانيش فيه ثلاثة للصراحه، هذا شريته ندير له الماء يغلي نكبه عليه ونخليه حتى يشرب كاع الماء. شوفوا كي وخرت زعما خليته يريح، صاي تجي تلقيه شرب كاع هذاك الماء. حنا هذه الطريقة كديرها ما الله يرحمها، تقول لك هاد المرحلة هنا غير كي اللي فورتيه خطره صح، وندوه يفور ونعاودو نردوه، نديره كي نعاوده كيما طعام، ندير شوية ملح ونرش عليه الماء ونخليه يشرب شوية ونعاود نرده للمرة الثانية. صاي في المرة الثانية صاي ما نزيدش نفوره. دوك ما بغيتش نزابي لكم ونروح منا ونروح منا، درت لكم كل حاجة par étapes باش تقدموا الوصفة نيشان، surtout للمبتدئات. ومن جهة اخرى دوك نوريكم المرقه كي نديروها. عاد قلت لكم باللي كانوا اغلبية شي صوالح ما عنديش، احسن لك توجا بنين. بركوكس شوفي باش يخرج لك شباب لازم لك يكون عندك راس الحانوت يكون vraiment شباب. هنا عندنا في الخضرة عندي زوج حبات بصل وزروديه، ودرت غير حبه لفت parce que اللفت كنت كثري تاني ما يجيكش مليح. ولا كانت عندك حبه بطاطا تزيديها، انا هنا ما درتش بطاطا. واللحم تاني ننصحك يكون من جهة الصدر، انا هنا درت كاع الصدر تاع الدجاجة complet. نسبك للقدرة ندير الزيت ونحط اللحم تاعي اللي بعد اللي غسلته وكاع، وراكم شفتوا بلي راني قالعت له ديك الجلدة وكاع. ندير الخضرة تاعي تقلى. شوفوا كيما هنا زعما ما طولتش معاها في القليان، ماشي كيما مداري ندير الماكلة نعطيها الوقت تاع القليان وكاع. هنا درت يالله يالله وراني موجده الماء على جهة يغلي. درت الخضرة وزدت هنا زوج حبات طوماطيس كبار و les épices، درت شوية حرور ما كثرتش بزاف parce que رانا في راس الحانوت عندي حار. درت مغرف كبيرة تاع فلفله حمراء وشوية سكينجبير وشوية حرور وشوية كركم. هنا تاني كركم ما عنديش بزاف، بصح في راس الحانوت راه داير لي زعما les épices، راكم عارفين كي يخلطوا يديروا معاهم كركم وكاع. تما هنا في المرحلة هذه ما تكثريش les épices بزاف، هنا ندير في الحرور وتسقي الماء يكون مغلي. الماء déjà تكوني شوفي قبل ما تنصبيه كاع صوالحك تكوني دايرة الماء يحمى على جهة. كيما راني فاهم فيكم les épices، قلت لك هنايا الكركم كان عندي غير شوية ودرت الملح ودرت مغرف طماطم وصباره. هنا سمحوا لي لعل كان الفوضى مع في الصوت تاعي، راني في دارنا نمونطي في الفيديو، راكم عارفين الصغار كي يتلاقوا الله يبارك عليهم، فوضى كاينه. نولوا الوصفة تاعنا. صاي في هذه المرحلة خلطي شوية، ديري الماء سقي على حسب اللي راك. شوفي هي البركوكس ماشي كيما الطعام، البركوكس يسحق ال bouillon بزاف. ديري الماء تاعك وبلعي للمرقه وخليها على جهة. نفوتو للتعمير. التعمير تاعنا تاني قلت لك سلكته بصح جا شباب. هذا اللي راني نهضر شباب مش شباب مش شباب، خليها اللي كلاو هاد البركوكس هما اللي دوك يديروا لكم commentaire تعرفوا كي دايرة البنه تاعي. هنا عندي كفته تاع dinde وزدت عليها كانوا عندي les abats، غليتهم وطحنتهم باش ما يغبنونيش. راكم شفتوا les abats جو شوية قاصحين. درت لهم الملح والقزبر والمعدنوس كنت مقطعتهم والثوم، اكدوا لي على الثوم، تعمير بلا ثوم كان ماشي تعمير. وهنا عوض لي ندير السميد ونقليه، درت la chapelure. la chapelure تجيك شابه. طحني شوية خبز يابس يكون عندك وزيديه لهاد الوصفة. ومازال نتقاسم معاكم وصفه واحدة اخرى تاع التعمير بدون لحوم، وتجي بنينه ويحلف عليها الحالف باللي يحسبها لحم، وهي والله غير ب la chapelure. هنا les épices تاعنا، درت شوية سكين جبير، شوية كركم، لا ماشي كركم، هذا درت راس الحانوت، ودرت فلفله حمراء. راس الحانوت هنا اللي تكوني باغي ديريه في المرقه هذا هو ديريه هنا. ودرت la chapelure كيما راني نقول لكم، ودرت البيض وتعجنيه، عجنيه مليح مليح مليح. هنا ما شفتوني بلي ما درتش حرور parce que راس الحانوت قلت لكم حار بالبزاف، تسمى على هذيك évit يت باش ندير الفلفل الاسود، اما هو اللي هو الحرور. عجني مليح بعد اللي تزيدي البيض. شوفي البيض، الكمية تتحكم في البيض، يحكم في الكمية اللي كي ديريها. ça se peut تاكل لك شحال من حبه تاع بيض، وكاين اللي كيما هنا درت زوج وعجنت وعجنت بصح هكاك وندمت لي ما زدتش الثالثه، خاطر هو كي يجي كيطري في يدك عارفين بلي يجي بنين، يجي شباب، يجي مرخوف. هنا في هذه المرحلة كاين اللي تفوره، وانا ما نكذبش عليكم ما نديرش ديك الطريقه، يجيني صامت، بصح كي يطيب في وسط المرقه يجي بنين. هنا درتهم غير في sachet تاع congélation، تبغي ديريه في ال papier transparent هذاك تاع papier غذائي، ورق غذائي هذاك transparent. انا درت غير فيه هادوك، قسمت زوج وثقبتهم ودخلتهم في وسط المرقه. المرقه صايرة هي بدات تغلي وتخلي اللحم طياب والخضره، هذا ما يشدش الطياب بالخف. شكلية كي شغل ال boudin باش من بعد في التقطع يجيك شباب. وحزمي ال sachet تاعك الا درتي كيفي ولا درتي في بورصه، استغفر الله، الا درتيه في ال papier اللي قلت لك عليه transparent، زيري مليح كي ال boudin. l'essentiel يجيك الشكل اسطواني باش في التقطاع يعطيك نظره شابه. ونولوا قلت لكم كاع السر اللي تاع البركوكس وين يكمل، يكمل في الدرسه كيما فهمتكم من قبل. لا استغفر الله، هنا مازال ما طلعتش صوالح اللي فيهم تاع الدرسه، هذيك راني نحكي على قناتي الاولى. الدرسه هي الصح في بركوكس، في الحريره، في الشوربة، كل حاجة. وقلت لكم les épices تاعها. راني هنا نوريكم بلي باغي نديرها في وسط المرقه. خاطراتش تتحتم باش نوري بالتفاصيل الممله، خاطر كاين شي وحدين الله غالب ما يفهموش، يقول لك لا كوا غير وريتني هذيك اللقطة. هنا صفيت المرقه وطحنت الخضرة، وهذه راهي ça y est bouillon وحده. من هذه المرحلة تنجمي ديري حريره، ديري شوربة، تزيدي عليها غير القزبر وكملي الدرسه. قلت لكم هي الصح. هنا في الدرسه عندي قزبر ومعدنوس، والقزبر هو اللي بزاف، والثوم اكدولي على الثوم، وراس الحانوت يكون مغرف مليحة. وهنا زدت لها واحد العشبه مانيش عارف لا يديروها كاع ولا غير حنا صحاب الغرب، تقولي لها عطيني العشبه هذه تاع البركوكس يعطيها لك، ومعها طوماطيس تاع القوطي، طماطم مصبره. وباش تقلعي ديك الحموضة تاعها زيدي معاها شوية سكر، زيدي معاها bouillon اللي طحناه باش تطحني في الروبو تاعك، ما تنجميش تطحني ناشف في ناشف، طحنيها كاع وخليها على جهة. هنا تعاودي تردي المرقه تاعك تغلي، وديري هاد الدرسه وديري معاها بركوكس تخليه يطبخ. كي يدخل له الطياب مليح يطبخ مليح ويدي البنه تاع الدرسه. وهنا دائما انت كي تبغي تطحني خلي شوية ال bouillon زيادة، خاطش البركوكس يشرب ال bouillon. وحتى لهنا راهي كملت الوصفة تاعنا. دوك نوريها لكم في صحن التقديم، ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب تاعكم. وقلت لكم نتمنى لكم عام سعيد وكل عام وانتم بخير باذن الله. سلام للفيديو القادم باذن الله.